سلام البنات، نتمنى ان الفيديو ديال اليوم يصيبكم بخير وعلى خير. اليوم جيت ندير واحد الوصفه ديال لي فون ديال البيتزا اباز البطاطا. دونك غادي نوريكم المقادير. دونك عندي هنا واحد 4 ديال البطاطات موين، سلقتهم في الماء وشويه ديال الزيت وشويه ديال الملحه، ومنين صفيتهم نشفتهم في هذوك بابي سوبالان. غنحتاجو واحد نص معلقه ديال سكينجبير وراس معلقه ديال الابزار، ما كنكثرش انا الابزار، وواحد راس معلقه ديال الخرقوم البلدي وشويش ديال الملحه. غادي نحتاجو لا شابلور، غادي نحتاجو بيضه، غادي نحتاجو واحد المعلقه كبيره عامره هذا بقزبور معدنوس، وواحد جوج ديال الثومات محكوكين، وجوج هنا د الفرماجات اختاروا اللي بغيتو. انا اختاريت هادو اللي مربعين، وشويه ديال الحار هذا في ميزون مي اختياري، بغيتي ديري الحار ديري على حسب الذوق ديالك. غادي نبداو دابا ان شاء الله نمعسو هاد البطاطا. من الاحسن هاد البطاطا خصها تكون شويه سخيخنه باش تعطينا الطوع المعيس. نمعسوها مزيان. هيا البنات، منين معسناها غادي نزيدو عليها هاد البيضه، نزيدو عليها الثومه، نزيدو عليها هاد القزبور. المهم نزيدو هاد لي زانغريديون كاملين، نزيدو هاد الفريميجات وهاد القامه كامله، نزيدو شويه ديال الحار كيبنن، وغنبقاو نمعسو نجمعوها مزيان حتى تجمع لينا وتخلط وتعطينا الطوع باش نخدموها. تنحصلوا على هذا الشكل هذا. ودابا درت هنايا لا شابلور في هذا التبصيل، وغادي نبدا نكور الشكل اللي بغيتو. انا غادي نديرهم شويه مستطيلين، غنشدهم هكا، غنحربلهم على شكل طولي، وغادي نديرهم هكا في لا شابلور باش تجي ديك القرمشه ملي نكونوا كناكلوهم. غنحطهم على الصينيه ديال الفران وعاد نخدمهم. غنكمل هكا تنسالي البطاطا ديالي كامله، وعاد نوريكم كي غنكمل نخدمها. غادي ندير هادو مدورين، دير الشكل اللي بغيتي. لا شابلور كتعطي مذاق رائع. غنكمل هادشي كله حتى نسالي. ودابا غادي نبدا نمعس من الداخل باش ندير لو فون ديال لا بيتزا، ونبقى نعلي من الجناب. كتشوفوا البنات، كنبقى نقول لكم كتشوفوا البنات بحال كتشوفوني دابا نيت كتهضروا معايا. فهمتي الكاميرا كتكلف. بون كنبقاو نطلعوا في هاد الجنيبات باش هما اللي غادي نديروا فيهم لا فارس، ونعليو لو ماكسيموم باش كيجيو هادو بيزات هكا. نديروا هذه، شتي هذه كي جات هكا كتبان لكم، وهذه غادي نديروا ليها من الوسط ها، ونبقاو نعليو بالجناب. يجوا في نفس النيفو. غنتشي مدوره هكا كي كتجي حتى هي غزاله. غادي نكمل على هذا الشكل، تنساليهم كاملين ونخشيهم في الفران يكون سخنته
على درجه 180 درجه، ونطيبهم من التحت حتى يتحمروا، وعاد ندير لهم لا دوغور من الفوق. ما كياخذوش بزاف د الوقت في الفران، غير تحمر البطاطا على حسب نوع الفران اللي عندكم، تردوا ليها البال حتى تحمر وصافي وتخرجوها. هاهما البنات، هاهما من بعد ما خرجوا من الفران طايبين ومحمرين. هانتوما البنات شفتوا حمرتهم مزيان، شادين فراسهم. دابا هاد لي فون البيتزا اباز د البطاطا. دابا غنصوبوا الحشوه. اختاريت جوج ديال الحشوات، انتي اختاري اللي بغيتي وعلى حساب الذوق ديالك وعلى حساب المذاق اللي بغيتي في البيتزا، تفنني فيها كيف ما بغى خاطرك. انا اختاريت اليوم ندير دو بيتزا، وحده فيجيتاريان وحده اوطون. عندي هنا بصيله مشلضه ومدوزاها في المقلب بزويته وملحه وبزار، وعندي هنايا دنجال مصوبه غير في لابلاك عادي، ولا موتزاريل، وهنا فلفله مشويه في الفران ودرت لها زويته بلديه، وعندي هنا الزيتون مقطع، وعندي دو طون انا عندي ناتور كندير له زيت البلديه ولا زيرب دو بروفونس، وبيان سور لا صوص طوماط بالزعتر، واختاريت شويه ديال الفرomage هكا باش يعطي شويه ديال التمليحه في هاد لا بيتزا فيجيتاريان، وشويه ديال الكركاع. دابا غادي ندوزو باش نعمروهم. غادي نبدا نعمر الحشوه اللي غندير فيها لا صوص طوماط. غندير ان بو صوص طوماط هنا في لو فون على حساب واش كتبغيها كثيره ولا ما بغيتيهاش كثيره. انا ما كنكثرش على ود الحموضه، واخا دايره لها الزعتر باش مهرسه ليها داك الجهد ديال الحموضه ديالها. وانتي ديري اللي بغيتي، ديري كفته، ديري شامبينيون، ديري اللي بغا خاطرك. ديك الساعه ما تبقاش منحصره في هادشي اللي انا كنقول لك. انا ديري اقتراح وعلى حسب الذوق ديالي انا شنو كنبغيو ناكلو الاسره ديالي. راه كيجيو غزالين وهشاشين، وكنبدلو داك المنظر ديال لاباط. شويه ديال البصله، غندير هنا شويه ديال البصله، ديري يديك، صوبي اللي بغيتي كيف ما بغى خاطرك ديري. كنصوب في المعلقه ونصوب بيدي حتى هي ماشي مشكل. وغادي ناخذ دو طون، بغيتي حتى هاد لي فون البيتزا تصغريهم راه ممكن. انا درت غير هاد الشكل باش نغيروا على كي كنديروا ديما مدور وبلا. جيت نديرو عالي شويه هنايا، كيعجبني هاد المنظر. نكملوا لو طون. نديرو شويه ديال الزيتون، ديري الزيتون كحل، ديري انا عندي خضر درتو، انتي اختاري ديري اللي بغيتي. غادي ندير ان بو دو موتزاريلا. ديري الفرماج اللي عندك، ماشي ضروري الموتزاريلا. واخا الموتزاريلا الصراحه هو اللي تيجي مع البيتزا، غير باش الواحد ما يبقاش مربوط بهذا الشيء اللي كنعطيه انايا. ديري على حسب الموجود ديالك. نديروا ليهم الخضر. بون انا اختاريت هادو، كنديرهم طريفات هنا في القاع. بغيتي دهنيهم نجبدهم ايطاليون باش نعطيو شويه ديال التمليحه.
ونكمل هكا. نطلق هذا الفرomاج كامل. بغيتي تزيدي شويه د البصله زيديها، ما بغيتيش اكتفي غير بالخضر الاخرين. انا الصراحه غندير شويه ديال البصله تتعجبني. ونديرو الدنجال. الدنجال انا قطعته طريفات باش ما يجيش دوائر كبيره. قطعته صغير صغير. نزيدو الفلفله. المهم ديري اللي بغيتي كيف كيف بغيتي الحشوه تكون ديريها. انا غنزيد واحد شويه ديال الكركاع طريقات هكا باش يعطينا داك لو كروستيون في وسط الفم. والمذاق ديالو بيان سور المنافع ديال الكركاع راه لا يعلى عليه. ونزيدو من الفوق دو فرomاج. وغندخلوهم الفران غير باش يتكغاتينا هذا الفرomاج وصافي. راه كلشي طايب، كلشي فيه وها هما لي بيتزا ديالنا اباز ديال بوم دو تير. غندخلوهم دابا لو فور يتكغاتينا ونخرجوهم. وهذه هي لا بريزونطاسيون اللي اقترحت عليكم البنات من بعد ما خرجتهم من لو فور. فريمون رائعين وبنانين وهشاشين. تيغيروا ديك لاباط اللي تنديروا دائما، وكتجيب البطاطا فعلا رائعه. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتجربوها وتشجعوني بلي كومونتير ديالكم وتخليو لي دي لايك. سور سو غادي نقول لكم وقتاش وفين غنشوفكم طبعا في الفيديو المقبل ان شاء الله.